والله سوتها، اقسم بالله سوتها. يلا 1 2 3، يلا حيا. قول لا لا لا، لا تشوف، لا ثبت ثبت. فازت، والله العظيم فازت. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. الحين طبعا كل يوم راح يكون عندنا وقت تحدي كل يوم. كيفكم عاد؟ راح اذيكم، انا معاكم فجر حداد. تحدي اليوم هو لازم الحين، انا الحين عندي المتر حلو حلو، وعندي هم 5 دنانير، انا ابيهم يثبتون 50 سنتيمتر، واللي ضبطه راح اعطيه 5 دنانير كاش. ها يلا دقيقة. ها. ثبت. ها يلا ثبت. ها وين؟ ثبت، يلا ثبت. قصر قصر شوي، قصر شوي فوق، بعد بعد شي. ها فاز، ما قشيتها، مالي شغل، ما قشيت. فزت معانا بجائزة 5 دنانير، حياك الله. قاعد يلعبون، ودي العب. دقيقة، منو في يا جماعة؟ منو في؟ دقيقة. السلام عليكم. السلام. تبي معنا تفوز جائزة والتحدي؟ يلا يلا قوم. الحمد لله لقينا، الحمد لله. تتوقعوا؟ لا لا لا، لا تشوف، لا تشوف، لازم بالكاميرا. ايوه يلا ثبت ثبت ثبت. ها متأكد؟ أيوة. متأكد؟ للأسف ما يصير، لا. Close close، عادي عادي، ماشي ماشي، غيره، يلا غيره، عادي، يلا next time، next time، بس لازم للكاميرا. ها تقدرين؟ تقدر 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 تقدر. اوه اوه، والله سوتها، اقسم بالله سوتها. اوه والله سويتيها، شاط، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا لا، لا نحسد لا نحسد. شخصين فازوا، يلا ندور بعد يا جماعه. احنا عندنا خمسات، ويلا نشوف منو بعد باقي وراح يفوز. عاد ان شاء الله يفوزون. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو اسمك؟ بدر. والنعم. يلا الحين تحدي وك، الحين يقول لازم تسحب المتر 50 50 50 سنتيمتر كذي بسرعه بسحبه واحده. جاهز؟ تم. تم، يلا تفضل. والجائزه شنو؟ 5 دنانير. تم، يلا تقدر يا جماعه؟ يقدر يقدر، يلا يلا يلا. اوه اوه ثبت كذي. متاكد متاكد؟ إيه. متاكد متاكد؟ خلاص خليها كذي. حتى متأكد؟ لا، خسر، خسرت، لا والله خسرت. نشوف غيره يا جماعة. يعطيك العافية. وين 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 وين؟ تبين تحدي؟ تفوزين ب5 ثواني. لا يا جماعة، ليش قاعد يحقرون؟ ليش قاعد يحقرون؟ الحمد لله لقينا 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 لقينا، الحمد لله، أخيرا، الحمد لله يا رب. شلونك؟ شو أخبارك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ آدم. تفضل، يلا سحبة واحدة، يلا ثبت ثبت. متأكد؟ متأكدين يا جماعة؟ متأكدين؟ نشوف غيره. 60 يا جماعة، 60 للأسف. من هني لازم ما يبين. يلا حيا. قول هذا 50 سنتي، قول دقيقة، هذا 50 سنتيمتر، دقيقة مني. يلا 1 2 3. Are you sure this is 50 centimeter? I don't know. تعالوا تعالوا تعالوا. Is the هذا 50 سنتيمتر يا جماعة؟ هل هذا 50 سنتيمتر؟ هل هذا 50 سنتيمتر؟ Are you sure? Maybe. Maybe. شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله تمام. شو اسمك؟ وائل حامد. والنعم. الحين تحدينا من وك، حلو؟ تعرف وك؟ ايه. تعرف وك؟ لا. Okay، طبعا مطعم. مطعم، لا. اي المطعم عرفته؟ Okay. Okay. الحين عندنا المتر، لازم تحصل سحبة بواحدة 50 سنتيمتر. 50. لا مش لا ما يصير، ما يصير تشوف، ما يصير تشوف، لازم لا، مش شايف. لازم أنا اسحب بدون ما اي لازم الرقم على الكاميرا يعني. اي لا اي، الحين سوي مرة ثانية. اي ثبت. Okay okay، ها يقدر؟ ها دقيقة دقيقة، خلينا نشوف، خلينا نشوف دقيقة بالمقلوب كم. متأكد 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 متأكد؟ ان شاء الله. يا جماعة دقيقة دقيقة، شوية شوية، لا لا شوية شوية بعد، شوية بعد، خسر. ايه فاز يا جماعة، فاز، واخيرا عندنا الثالث شخص فاز اخيرا. شكرا، يعطيك العافية. تفضل خمس، تفضل. شكرا لك. تبي تقول شيء بالمايك؟ شكرا لكم. يا جماعة هو صدق قرب، بس انه عادي، مساعدة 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 من الله، عادي عادي يا جماعة. يلا هل ممكن يسويها ولا لا؟ يلا لا ما يصير تشوف، ما يصير تشوف، لازم الارقام بالكاميرا. خلينا نشوف دقيقة كم؟ 80 يا جماعة، 80 ولا 50، 80 ولا وين هذا كم؟ دقيقة ما اشوف ولا نعمت الى هذا 80 يا جماعة. ندور غيره يا جماعة. يعطيك العافية. جماعة باقي آخر 5. ويلا يلا، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله، ايش قعدت؟ الله، بالعافيه بالعافيه. شو الشاي؟ خليه يقدر يجيبها، خليه يقدر يجيبها، خليه يقدر يجيبها. لا، ما يصير تشوف الارقام، لازم الارقام تبين الكاميرا. يلا مره ثانيه، مره ثانيه، يلا تقدر؟ شوي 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 حبيبتي، تعالي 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 تعالي، قعدي قعدي يمي، قعدي يمي. اوه، هل تقدر؟ دقيقة، 40، زيد زيد بعد، زيد بعد، زيد بعد، زيد بعد، زيد بعد. حتى هو زاد بعد ما قدر. يلا عادي عادي، ندور غيره، عادي عادي. الله يعافيك، مشكور مشكور. انا الحين عندي تحدي، okay، عندي تحدي. دقيقة يا جماعة، دقيقة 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 دقيقة. مسكي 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 مسكي. فازت، والله العظيم فازت. لا، استغفر الله، استغفر الله، فازت. مسكي مسكي يا جماعة، والله تستاهل أقوى خنزيانين، تستاهل. فازت يا جماعة، فازت اخيرا فازت. يعطيكم العافيه، خلاص نهايه المسابقه، خلصنا. وايد استمتعنا مع الناس، وايد ضحكنا مع الناس، وبس باقي 5 دنانير فقط وبس، والله خلصنا. يعطيكم العافيه، نطرونا بتحدي جديد هالاسبوع ان شاء الله بينزل. ويلا يا جماعه، peace.